هسه. السلام عليكم. اوف اوف هسه شلونكم عمي؟ انا حلاق، بس اريد اقول لكم على شغله، انتم ماخذين علينا نظره والعالم دا تطلع علينا سمعه والله غلط، انا لا مرتاح بحياتي ولا ملياردير، انتم شايفين الزبائن اللي يجوني؟ شلون زين حبيبي؟ اريد تسوي لي زلف هيج. شلون هاي؟ هيج تسوي لي هيج، اريد هيج. هي زيني صفر، اريد اوقفه. شلون زينك؟ ما اعرف انت حلاق. ترتيباتك تلويزاتك انت بعد يمك هي. شلون يعني شلون ازين يعني شلون ازينك؟ علقني عطى الشفه شيء من يمك انت بعد. شلون ازينك؟ شلون هسه ابدا ازين؟ ايش بيك حبيبي اثبت؟ شلون نفس هاي التسريحه؟ صعبة والله. ايش عجب انت مو حلاق. اثبت يا معود ازين. شلون تحدد حبيبي؟ شوي من زيني وحدد لي، خذ لي خيط شوف شو عندك خبطات الوجه. انت مو قلت لي بس تحديد؟ مو قلت لك عندي مناسبة. فوق كل هذا بالاخير يقوم يعطينا 2000 دينار، ويوم واحد اذا عزل عائلتي تموت من الجوع، تدرون بهاي المعلومة؟ حسبي الله ونعم الوكيل. قوم قوم ابني نظف قوم. حطب ابدل واجيك. عافية ابني. ليش هذه؟ حتى قميص ما عندي فلوس اشتري. ابني منه تكمل عزل المحل والحقني. خالد خالد استاذ. كافي تاخذون فكرة مو صحيحه علينا، ترى احنا فقراء وما عندنا فلوس هواي. هاي استاذي تفضل. اشكرك. حسبي الله ونعم الوكيل.